يا سلام. لا، قرار جواب 2. سلام. مكان صراحة سلام على المكان صراحة. ايش هذا؟ شلون؟ شوف ايش رايك؟ عادي لما الواحد يجي مع شباب في هذه الاماكن. اي والله ما يصلح. مقصد اشوفه والله. لا ما يصلح الاماكن هذه العزاب بها. انت قاعد تصور؟ شلون؟ وش دحين؟ ريش مسكك لها كذا غريبة صح؟ يا اخوي امسك حاره. حاره ياكل. الجو حلو والله. شلون؟ وش دحين؟ ريش مسكك لها كذا غريبة صح؟ يا اخوي امسك حاره. حاره ياكل. الجو حلو والله. شلون؟ وعتب؟ لا ان شاء الله ابشر بالقهوه. ها؟ ابشر بالقهوه. يا سلام. الله. الله. بسم الله. هلا والله ابو حضيف. يو يا سلام. ايش رايك؟ والله التقييم بعد الاكل ان شاء الله. شوف بعد شوي. الغرفة هذه فيها 2. يا سلام. لا، قرار جواب 2. هذولين 2. نعود. حلو. حلو. ممتاز. نعم. التقييم. اوه شو يبكي يبكي.